بتبعتوا لنا حاملات طائرات. انتو باللي عملتوه خليتونا فخورين بنفسنا. انا رافع راسي فوق انه كل العالم الظالم اتآمر علينا، ومش اتآمر بس بالكلمة، لا، ببعتوا صواريخ وببعتوا طيارات وببعتوا حامل ناقل طائرات وببعتوا جند وببعتوا كذا وببعتوا جيش وببعتوا استخبارات. اوف، هالقد غزة قوية. انا افتخر اني من غزة، افتخر من هذا البلد اللي تآمرت عليه كل، ورغم كل العالم هذا تآمر علينا وبساعد وببعت طيارات ودبابات وصواريخ، ادوات البطش. ها انا افتخر اني.